السلام عليكم بونجور تو الموند مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في لاشين ديال كور فورماسيون. دونك اليوم فيديو جديد و ليكزارسيس اللي غادي يشمل كاع الكور ديال لوجيك كومبيناتوار. دونك تعرفنا على كاع لي شابيتر وكاع لي بارتي اللي فيه، نتمنى يكونوا مفهومين. و افون دونطامي ليكزارسيس ديالنا غادي نشوفوا شنو هو لوجيك تو دابور باش ما نخدموش نيشان في اكزارسيس، نهضروا عليه واحد شويه عاد ندوزو ليكزارسيس نخدموه. دونك لوجيكغام ولا لو سيركوي لوجيك، دونك في لي زيكزارسيس ولا لي دي اس ولا لي زيكزامان. Donc des fois كيقولوا لكم تراسي لو سيركوي لوجيك ولا تراسي لوجيكغام، دونك بحال يا كنسميوه بحال هكا يا كنسميوه بحال هكا. ودونك قبل نفوت لوجيكغام درنا واحد الغابيل هنايا، حيت بهاد لي فونكسيون هادو غادي نخدموا لوجيكغام ديالنا. وراه كاين واحد لي فيديو ديال بوحدو، يعني واحد الفيديو خاص غير بلي فونكسيون لوجيك اللي كيكونوا في الكور ديالنا واللي كنخدموا بهم في لو كور ديال لوجيك كومبيناتوار. دونك كما قلنا قبل عندنا 6 ديال لي فونكسيون. الا بغيتو ترجعوا الفيديو ديال لي فونكسيون باش تعرفوا عليهم مزيان عاد اجيو لهذا الفيديو هذا باش نخدموا بهم. دونك عندنا 6 ديال لي فونكسيون قلنا. دونك عندنا لا فونكسيون نات اللي قلنا ملي كتدخل هنايا مثلا واحد لونطري كتخرج هنايا الاكس ديال لا سورتي، والنوت باش كنرمزوا لها بهاد الدويره هذه اللي راه هنايا. دونك نديرها ليها اون روج باش تبان لكم. دونك هذه هي اللي كتبين مع هذا المثلث هذا ومع هذه كتبين انا سي لا فونكسيون نوت. دونك كما قلنا هنايا الا كان ا يساوي لنا واحد دونك الا بار غادي يساوي لنا زيرو، والا كان ا يساوي لنا زيرو دونك هنايا غادي يخرج لنا واحد، حيت ديما اللي كيدخل هنايا كيخرج العكس ديالو. دونك نمشيو لا دوزيام فونكسيون. عندنا لا فونكسيون اور اللي قلنا هي لاديسيون، دونك قلنا هي الزائد، كيكونوا دو زونطري داخلين باش كنجمعوهم في سورتي وحده. دونك مثلا عندنا هنايا لونطري ا اي لونطري بي، دونك غادي يخرجوا لنا مجموعين، دونك يخرج لنا ا بلس بي، دونك كنجمعوهم كنديروا غير لا سوم ديالهم. وها السامبول اللي كي كنديروا له كنديروا لنا واحد القوس بحال هكا وكنرسموه بحال هكا. دونك عندنا لا ترويزيام فونكسيون لا فونكسيون نور. وكما شفنا في الفيديو اللي قبل قلنا فين ما تشوفوا الان سابقه واحد لا فونكسيون ولا نوت، يعني توجور هنايا الان عرفوا انها سي نوت بلس ديك لا فونكسيون، يعني بحال هنايا عندنا لا فونكسيون نور دونك سي نوت بلس اور بحال هكا، دونك سا دون نور. دونك شنو غادي نستافدوا من هنا؟ بحال راها جامعه ما بين هاد لا فونكسيون نوت وجامعه ما بين هاد لا فونكسيون اور، ها هي سي نوت بلس اور. دونك شنو غادي دير لنا؟ دونك غادي نديروا هاد السامبول هذا ديال الاور بلس هذا اللي كيعبرنا على النوت. دونك ها هو درنا السامبول ديال الاور يعني ديال لا سوم يعني ديال لاديسيون، بلس زدنا هاد السامبول هذا ديال النوت باش تخرج لنا هنايا العكس. دونك شنو قلنا هنايا؟ قلنا غادي يدخل واحد لي دو زونطري، يعني عندنا هنايا مثلا ا اي بي، دونك غادي يخرجوا لنا ا بلس بي لو تو بار. دونك هنايا شوفوا هنا ما كانش البار ديالنا حيت كانت لنا غير فونكسيون اور. هنايا ردينا الان في الديبي ديال لا فونكسيون، دونك لا فونكسيون نور، دونك غادي يخرج لنا البار، دونك ا بلس بي بار. الوغ عندنا لا كاتريام فونكسيون. لا كاتريام فونكسيون اللي هي لا فونكسيون اند. وقلنا قبل انه لا فونكسيون اند يعني بحال شي حاجه اند شي حاجه يعني سي اي. دونك شنو غادي نديرو تما؟ نديرو الملتيبليكاسيون. دونك لا فونكسيون اند كنديرو الملتيبليكاسيون. عندنا هنايا لونطري ا وعندنا هنايا لونطري بي، دونك كنديرو داك السامبول اللي كيكون داير بحال هكا بحال هكا، وكيعطينا هنايا ديك لا سورتي اللي هي ا فوا بي. دونك هنايا تقدروا ديروا فوا ولا تقدروا ديروا نقطه ولا كل واحد كيدير يعبر كيف بغا. دونك عندنا هنايا هاد لا فونكسيون اند هادي قلنا كنديروا لا ملتيبليكاسيون، ها هي عندنا لونطري ا اي لونطري بي عطاتنا ا فوا بي. دونك لا سانكيام فونكسيون عندنا لا فونكسيون ناند. دونك لا فونكسيون ناند كما قلنا كيما شفنا هنايا قبل، دونك سي نات بلس ان، دونك غادي تكون الملتيبليكاسيون ولكن تكون اون بار، دونك زايد عليها هنايا الان. دونك هايك لونطري ا اي بي السامبول ديالهم دونك عطاونا ا فوا بي بار. D'accord. عندنا لا سيزيام فونكسيون قلنا لا فونكسيون اكس اور ولا لا فونكسيون XOR ولا غالبا كنسميوها لا فونكسيون اكسكلوزيف، راني درتها هنايا اونتر بارونتيز. دونك لا فونكسيون اكسكلوزيف فيها جوج، فيها هاد لو كا هادي اللي كيكون ا بار فوا بي بلس ا بي بار تيكال ا اكسكلوزيف بي. دونك لاحظوا هنايا مزيان ملي كتكون عندنا هنايا ا بي بلس ا بي يعني كيكونوا نفس لي فاريابل ولكن البار كيكون مختلف. هنايا في الاول كيكون في لا بروميير فاريابل، ولكن في لا سوم يعني ملي كنديروا لا سوم ديال يعني ليكواسيون الزوجه كتكون في الدوزيام فاريابل. دونك ملي كتكون في لا بروميير فاريابل وهنا في لا دوزيام فاريابل دونك كنديروا غير ا اكسكلوزيف بي بحال هكا. وها السامبول ديالها كنا ديجا شفنا قبل انه الاكسكلوزيف كنزيدوا غير واحد القوس بحال هكا وكنخليو الفراغ ما بينه وبين داك السامبول وكنديروا ديال الاور ديالنا، دونك ديال الاور وكيعطينا ا اكسكلوزيف بي. دونك لو كا الاخر عندنا ا بي يعني ا بار بي بار بلس ا بي. دونك هاد لو كا هذا فاش مختلف هنايا هادي راه يعني
لي فاريابل ديال لا بروميير ايكواسيون هما اللي فيهم البار. دونك هي ا بار بي بار بلس ا بي. هنا ما كاين حتى شي حاجه فيها البار. دونك ملي كنطيحوا في هذا لو كا هذا دونك سي ا اكسكلوزيف بي لو تو بار ماشي غير ا اكسكلوزيف بي. فوالا دونك هذه لا ديفيرونس ما بيناتهم. دونك هنايا سي ا اكسكلوزيف بي لو تو بار، والفرق اللي غادي يكون ما بيناتهم في السامبل. دونك هنا نزيدو غير ديك اللي كتعني لنا البارين، غير ديك الدويره هنايا سي بون. كيعطيونا هاد لي دو زونطري هادو، دونك كيعطيونا ا اكسكلوزيف بي لو تو بار. فوالا دونك كان هذا واحد الرابيل على لي فونكسيون حيت بهم غادي نخدموا لوجيكام ديالنا. ودابا غادي نفوتوا، غادي نعطيكم واحد لي زيكزامبل الاولى اللي يكونوا ساهلين ديال باش نرسموا باش نتراسيو ان لوجيكام، ومن بعد عاد ندوزو ليكزارسيس وندوزو لدي زيكزامبل شويه صعاب. دونك ناخذوا مثلا اون فونكسيون نديرو اف 1 لا فونكسيون 1. دونك مثلا ناخذوا اي حاجه، ناخذوا شي حاجه سهله بها باش نبداو. غادي نديرو ا بلس بي بلس سي مثلا، ولا نديرو غير ا بلس بي، نديرو ا بلس بي، نديرو دو فاريابل ودرنا ما بيناتهم الجمع. دونك تو دابا خاصكم تعرفوا واحد الحاجه، اللوجيكا كي كنديرو نطراسيوه. ها كي كنديرو نطراسيوه تو دابا كنشوفوا في لا فونكسيون ديالنا شحال عندنا من فاريابل. دونك عندنا جوج ديال لي فاريابل، عندنا الا وعندنا البي، دو فاريابل. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نرسمو التراساج ديالنا على اساس راه عندنا غير جوج ديال لي فاريابل. دونك غادي نديرو بحال هكا. دونك شنو كنديرو هنايا؟ غادي نرسمو جوج منهم، عقلو حيتاش عندنا جوج ديال لي فاريابل. دونك هذا الرسم هذا لوجيكام ديالنا هكا كي كنديرو نعبرو به زعما. دونك هادي نطراسيو هنايا واحد الخط بحال هكا، هذا اللي كيعني لنا ليني الا مثلا عندنا هنايا ا. دونك غادي نديرو هنايا ا داكوغ. هادي نلصقو مع هاد الخط بحال هكا، وهادي نديرو هنايا لا فونكسيون نوت بحال هكا، هي نوت. وغادي يخرج لنا واحد الخط من هنايا. صافي دير هذا الا كان الا، دونك هنايا غادي يخرج لنا ا بار. دونك هذا الخط ديال ا بار، ولكن ما كنكتبوهش حيتاش كيكون يعني ليتيديون راه كيكون عارف ما معناه. دونك ما كنكتبوش، غير شنو كنكتبوا الا بوحدها، اما الابا راه كتكون باينه. دونك كنكتبوا هنايا الا بحال هكا. هذا الخط قلنا ديال الا كنديروا معاه بحال هكا. هاد لا فونكسيون نوت كتعني الابر. نمشيو للاخر، هذه صافي الاخر الرسمه ديال الا درناه. نمشيو دابا للبي. دونك غادي نديرو هذا هو بي. دونك لا ميم شوز، نفس الرسومات، غير لي زونطري كنسميوهم هنايا باش يكون واحد الفرق ما بيناتهم. دونك هذا قلنا هو البي، هذا هو البي بار. دونك هذا الخط ديال ا، هذا الخط ديال ا بار، هذا الخط ديال بي، هذا الخط ديال بي بار، وما كيكونوش متلاصقين. لاحظوا هذه درتها بوحدها وقدامه درت هذا مي ما كنلاصقهمش. دونك شنو غادي نمشي ندير؟ شنو عندنا في لا فونكسيون؟ هي عندنا لا فونكسيون هي ا بلس بي. دونك خاصني ندير لوجيكام ديال هاد لا فونكسيون هادي. دونك عرفنا لوجيكام كي كيدير الترسم، كيترسم بحال هكا. هنايا على اليسار كتعني لا لتر عاديه اللي قدامها، يعني ملي كتدخل لا فونكسيون نوت هنايا دونك كتعني لنا لا لتر اون بار بحال هكا. هنايا كانت عندنا واحد لونطري خرجت لنا هنايا ا بار. دونك لا ميم شوز، الا هنايا ا بار، بي هنايا بي بار ايتترا. دونك شحال ما كان من فاريابل غادي نرسمو بحال هكا. دونك نمشيو دابا نعبروا على ا بلس بي في لوجيكام ديالنا. دونك ا بلس بي، دونك شنو عندنا؟ عندنا ا ما عندناش ا بار، وهنا عندنا بي ما عندناش بي بار. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو في الاول نديرو الا بوحدها. دونك الا راه الخط ديالها هو هذا الخط ديالها. دونك غادي نديرو هنايا واحد النقطه. هاد النقطه علاش كنديروها؟ باش نبينو انه يعني الخط راه خارج من هنا، يعني من هذا البوان هذا. دونك ها هو الا، دونك غادي نخرجيه بحال هكا برا، نخرجيه لبرا. شنو عندنا هنايا؟ عندنا بي. دونك غادي نجي لبي هذا. ركزوا مزيان، ما غاديش نجي هنايا حيت الا جيت لهنا غادي يتسمى البي بار ماشي يتسمى البي. دونك غادي نجي لهنا لهذا الخط هذا. دونك هذا ما كاينش. دونك غادي نجي لهذا الخط هذا بحال هكا بي. غادي نخرج عاوتاني خط. ها حنا خرجنا لي فاريابل ديالنا اللي هما الا و بي. شنو جامعهم هنايا؟ جامعهم البلس. ها هي. دونك البلس شنو هي البلس؟ هي لا فونكسيون اور. ها هي ا بلس بي. دونك فين ما تشوفوا هنايا داك اللي لوبيراسيون اللي كانت بلس ولا ملتيبليكاسيون ولا كنجيو لي فونكسيون ديالنا وكنشوفوا شنو هي الحاجه اللي غادي تعبرنا على لاديسيون وشنو هي الحاجه اللي تعبرنا على الملتيبليكاسيون. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ عندنا ا بلس بي. دونك غادي نجيو هنايا نربطوهم بالسيمبول ديال الاور، لا فونكسيون اور اللي كتعني بها الا بلس بي. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو بحال هكا، غادي نربطوهم بجوج بحال راه عندنا واحد لي دو زونطري وغادي يعطيونا واحد لا سورتي. دونك ها هو السيمبول ديالنا ديال الاور، كنكملوه بحال هكا وكنديرو هنايا ا بلس بي بحال هكا. علاش؟ حيت سوا كنديرو هنايا ا بلس بي سوا كنديرو غير اف 1 حيت ا بلس بي هي اف 1. اف 1 تيغالا ا بلس بي و ا بلس بي تيغالا اف 1. دونك من الاحسن هنايا باش كنسميوها باش كنعرفوها البروف ديالنا. دونك شنو هذه هي لا فونكسيون 1 اف 1. هذه هي السميه ديالها.
فوالا بحال هكا لوجيغرام. دونك لوجيغرام شنو هو؟ كيعطيوكم واحد ليكواسيون هنايا، يعني ا بلس بي ا بلس بي بلس سي فوا دي بلس ا اكسكلوزيف دي، شحال ما كانت طويله ما كيهمش، ليسونسيال اننا كنخدموا بهذه الطريقه هذه. كنحطوا التراساج ديالنا ديال لوجيغرام كي كيكون يعني بحال الطريقه هادو، يعني هاد لي دو سامبول بحال هكا. كنحطوه بحال هكا، شحال ما كان عندنا فاريابل شحال ما كنديروا منه. كانوا 4 ديال لي فاريابل كنديروا 4 ديال هذا الشكل هذا، كانوا 5 كنديروا 5 شحال ما كانوا كنديروه. كنجيو هنايا كنشوفوا الا واش عندنا الا ولا عندنا واش يعني لا ليتر عاديه ولا فيها البار. دونك كنجيو لهنا كنخرجوهم من الخطوطه ديالهم. عندنا هنايا ا خرجناها من الا، عندنا هنايا بي خرجنا من الخط ديال بي، وكنشوفوا شكون اللي جامعهم، واش جامعهم البلس، واش جامعهم الضرب، واش جمعهم الاكسكلوزيف ايتترا. دونك اللي جامعهم كنجيو كنديروا السامبول ديالها. دونك شنو جمعهم بلس، البلس ها السامبول ديالو. دونك حنا درنا السامبول ديالو، وبيان سور ما كنخليوهش خاوي، كنعرفوا ما لا فونكسيون هذه اللي هي لا فونكسيون اف 1. فوالا دونك نمشيو نديرو ان دوزيام اكزومبل اللي يكونوا فيه 3 فاريابل، وعاد ندوزو لدوطخ اكزومبل ان شاء الله حتى تفهموا هادشي وندوزو ليكزارسيس. الوغ نديرو اف 2 يعني لا فونكسيون 2 شنو كتساوي لنا؟ نديروها كتساوي لنا مثلا a بلس بي بار بلس سي. نديرو بلس سي ومن بعد عاد نخدمو بميتيبليكاسيون، نمشيو غير شويه بشويه. دونك عندنا ا بلس بي بار بلس سي. دونك غادي نمشيو شحال قلنا شنو كنديرو في الاول؟ كنشوفوا لا فونكسيون ديالنا شحال فيها من فاريابل. دونك فيها 3 ديال لي فاريابل، دونك غادي نرسمو 3 ديال الرسومات يعني دوك الاشكال. دونك ها الاول داكوغ، ها الزوج، وها الثالث. هادو ما كنبعدهمش بزاف على بعضياتهم. علاش انا راني نبعدهم هنايا؟ غير باش ما يحسبكمش انهم راهم لاصقين، حيت كل واحد كيترسم في جهه. مي ما تبعدهمش بزاف، يعني بحال هذا مثلا تقدروا ترسموا غير هنا، تبداو ترسموه ماشي مشكل. دونك ندوزو دابا لا فونكسيون ديالنا. عندنا قلنا 3 فاريابل، دونك غادي نسميوهم شنو عندنا الا و بي و سي. دونك هذه لا فاريابل ا، هذه ديال لا فاريابل بي، وهذه ديال لا فاريابل سي. دونك كما قلنا قبل، هذه الخط ديال ا، هذا الا بار، هذه البي، هذا البي بار، هذا السي، هذا السي بار. دونك شنو عندنا في لا فونكسيون ديالنا؟ كنمشيو كنقسمو بجوج. دونك شنو عندنا ا بلس بي بار. دونك نخدمو هادو عاد نمشيو للثالثه. عندنا ا بلس بي بار، دونك شنو عندنا ا؟ دونك غادي نجي لهنا لهذا الخط هذا ونخرج بحال هكا لا. شنو عندنا بي بار؟ دونك غادي نجي لهنا، مي ماشي هنايا، غادي نجي لبي بار. هنا بالعين درت لكم بي بار باش تشوفوا منين غادي نخرج. دونك غادي نخرجه من هنايا، حيت هذا هو اللي كيعني لي بي بار ماشي هذا راه سي بي. دونك غادي نجي لهنا لبي بار، هاني خرجت هذا بحال هكا. دونك شنو غادي ندير؟ نمشي عاوتاني للسي. شنو عندي سي؟ عندي سي يعني ما عنديش سي بار. دونك غادي تخرج من هنايا بحال هكا، ها هي السي. داكوغ. غير وسميه واحد الاشكال اللي كاين هنايا، انه ما كنجمعوش بالثلاثه. يعني مثلا هادو جمعهم البليس كلهم، راه ما تجيش نجمعهم بثلاثه بهم بحال هكا وندير بحال هكا وندير لا فونكسيون ديالنا شحال عطاتنا. لا، علاش؟ حيت لي فونكسيون كيبوسيديو غير جوج ديال لي زونطري ماشي بلوس. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نجمعو كل جوج بوحدهم. دونك شنو عندنا الا، عندنا بلس بي بار، دونك راه جمعهم البلس. دونك ها الا ديالنا وها البي بار ديالنا غادي نجمعوهم بواحد البلس، دونك اللي هو السامبول ديال الاور ديالنا بحال هكا. دونك غادي ندير له بحال هكا. داكوغ، مازال ما كملتوش. الوغ لا فونكسيون عندنا مازال ما كملش، يعني هذه كلها راها زائد سي. دونك هذه كلها راها زائد سي، هي هذه كلها زائد سي. دونك ها السي ديالنا راه جمعوه عاوتاني البلس ما بيناتهم. دونك غادي نجمعوهم بحال هكا وعاوتاني غادي ندير واحد البلس بحال هكا تنكملوا كاع لا فونكسيون ديالنا. عاد نديرو ديك لا فونكسيون السميه ديالها اللي هي اف 2 بحال هكا. دونك غادي نعاود نشرح لكم هذه. شنو عندنا ا بلس بي بار بلس سي. دونك قلنا في الاول كنشوفوا شحال عندنا من فاريابل. عندنا 3 ديال لي فاريابل، دونك ها هي 3 ديال لي فاريابل. دونك شنو غادي نمشيو نديرو من بعد؟ غادي نمشيو نعبروا عليهم هنايا. دونك شحال شنو عندنا الا، ها حنا خرجناها الا. عندنا البي بار، حنا خرجناها بي بار. دونك حنايا في اللوجيكا كنجمعوا بجوج يعني ما كنجمعوش بالبزاف. دونك هذه شنو جمعهم البلس. دونك غادي نجي لا فونكسيون اور ديالنا اللي كتعبر بحال هكا، وهذه نرسمها هنايا. من بعد شنو عندنا هادو بجوج زايده لهم سي. دونك غادي نجي نخرج السي من هنا، هي الاولى. دونك شنو راها زائد هادشي كامل. دونك زائد شنو هادشي كامل؟ هي هادي. دونك هاد لا فونكسيون بحال راه جمعناها عطاتنا سورتي وحده.
دونك نقدر نجمع وحده مع وحده باش تعطينا واحد السورتي اخرى. علاش؟ حيت قلنا كنتمشاو بدو زونطري، دونك ها هما لي دو زونطري عطاونا واحد لا سورتي، وعاوتاني ها هما لي دو زونطري عطاونا واحد لا سورتي. دونك جمعنا هذه الاول عندنا البلس، ومن بعد عندنا عاوتاني في البلس. دونك ها حنا جمعنا السي مع هاد لا فونكسيون هادي راه جا معاهم البلس، ها هي كذلك عاودنا في السامبول. وهذا الشيء كلشي يعني علاش الثالثه اللي درت اف 2، يعني اف 2 كتعبر على هذا الشيء كامل، يعني ماشي غير على هذه ولا غير على هذه، نو هذا الشيء كلشي راه جاينا في لا فونكسيون اف 2. علاش؟ حيت اف 2 اللي هي ديرها هنايا، تقدروا ديروا بحال هكا اف 2 تيكال ا بلس بي بار بلس سي، تقدروا تكتفيو غير باف 2. دونك البروف راه يعني راه كيعرف يعني بحال ملي كديروا هنايا غير لا فونكسيون، يعني غير بحال السميه ديال لا فونكسيون، حيت هي اصلا كتساوي لنا هذه. دونك ما كانش تكثروا بزاف. دونك نمشيو دابا ليكزامبل الثالث. دونك غادي نديرو دابا الملتيبليكاسيون. دونك ليكزامبل الثالث مثلا هادي ناخدو نديرو هنايا اف 3. دونك اف 3 شنو غادي تساوي لنا؟ غادي تساوي لنا مثلا ا بلس بي فوا سي. دونك هنا غادي ندير سي ونديرو كاع فوا سي بار، فوا سي بار. دونك نمشيو نعبروا عليها في لوجيكان ديالنا. دونك كما قلنا شحال عندنا من الفاريابل؟ عندنا 3 ديال لي فاريابل. دونك غادي نمشي نرسم 3 ديال هاد الاشكال هادو بحال هكا. دونك غادي نحاول دابا ما نبعدهمش بزاف باش تشوفوا كي كيديروا يترسموا نيشان. قبل كنت كنبعدهم غير باش ما يحسبكمش انهم راهم لاصقين، فوالا ما راهمش لاصقين. دونك شنو عندنا؟ غادي نسميوهم. عندنا لا فاريابل هادي ديال ا، كنبداو ديما يعني اللي كيكون في الاول. دونك عندنا لا فاريابل ا، لا فاريابل بي اي لا فاريابل سي بحال هكا. دونك شنو عندنا ا بلس بي. دونك غادي نجيو لهنا نخرجوا من الا، هادي نردها ا بار. داكوغ، نبدلو لا فونكسيون ديالنا شويه مابقاوش غير ا. دونك هادي راه عندنا ا بار بلس بي فوا سي بار بحال هكا. دونك شنو غادي نديرو؟ عندنا ا بار. دونك ا بار شنو قلنا؟ ملي كتكون شي حاجه بار ما كنخرجوهاش من هذا الخط هذا، كنخرجوها من الخط الاخر من هذا. دونك ا بار، دونك غادي نخرجوا من هنايا واحد السهم. دونك هذه كتعني لنا ا بار بلس بي. دونك بي غادي يخرج من هنايا، ها هو البي، فوالا. دونك شنو قلنا كنجمعوا جوج بجوج. ها هما راه عندنا جوج نجمعوهم. شنو مجموع ما بيناتهم؟ يعني راه ما بيناتهم البلس. دونك غادي نديرو السيمبول ديال هاد لا فونكسيون اور ديالنا اللي كتعني لنا البلس، لاديسيون. دونك شنو غادي نديرو بحال هكا، هادو مجموعين. دونك هادي نديرو بحال هكا، ولكن ما عادش نديرو لا فونكسيون هنايا اف 3، حيت اف 3 ماشي هي غير ا بلس ا بار بلس بي، هي ا بار بلس بي فوا سي بار. دونك غادي نمشيو لهاد لا فاريابل هادي. شنو عندنا هنايا؟ عندنا السي بار. دونك السي بار غادي نمشيو نخرجوها من هنايا. علاش؟ حيتاش فيها البار. دونك ما تمشيو نخرجوها من هنايا. دونك ها هي السي بار، ها الخط ديال السي بار. دونك شنو جامع ما بين هادي؟ يعني ما بين ا بار بلس بي و سي بار. دونك جامع ما بيناتهم الضرب، جمع ما بيناتهم الضرب. دونك شنو هو الضرب؟ هو لا فونكسيون اند. ها هي دو زونطري كيعطيونا لا سورتي مضروبين في بعضياتهم. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نديرو بحال هكا، وغادي نجمع ما بيناتهم بالاند اللي هي السيمبول ديالها بحال هكا، بحال هكا، فوالا. وكيعطينا هنايا كلشي، يعني هادشي كامل شنو كيعطينا؟ لا فونكسيون 3 اف 3. دونك اف 3، فوالا. دونك شنو درنا هنايا؟ خرجنا كل فاريابل من لوجيكرام ديالها. دونك درنا ا بار خرجناها من هنايا، البي خرجنا من هنايا، هادو جوج جمعاهم البلس. دونك جمعناهم بالبلس، داكوغ، لا فونكسيون اللي كتعني لنا لا سوم. من بعد شنو عندنا هادي كامله مضروبه في سي. دونك شدينا هادي كامله وضربناها في السي بار، باردون ماشي سي. دونك ضربناها في السي بار. دونك خرجنا من هاد اللوجيكرام هذا هنايا السي بار. دونك جمعتهم بجوج حيتاش قلنا كنخدموا غير بجوج ديال لي زونطري. دونك جمعت هاد لي دو زونطري هادو، تجمعت هنايا بالضرب حيتاش هنا راه كاينه الضرب. دونك ملي جمعت بالضرب درت السيمبول ديال الضرب، هاوك لا فونكسيون ان، وعطاتنا هنايا لا فونكسيون ديالنا اف 3 اللي اف 3 كتعني لنا هادشي كامل. دونك ندوزو دابا لune autre فونكسيون. دونك ندوزو لا كاتريام فونكسيون اف 4 ايكال. مثلا غادي ناخذوا 4 ديال لي فاريابل دابا، وغادي ندخلوا مع حتى الاكسكلوزيف. دونك غادي نديروا مثلا ا بي فوا سي اكسكلوزيف تي بحال هكا. ونسيت نقول لكم واحد الحاجه في الاول، كاع هاد لي فونكسيون هادو منين كنجيبوهم، هادي حاجه مهمه الصراحه نسيت نقولها لكم. دونك هاد لا فونكسيون هادي اللي كنعطيكم لي زيكزامبل ديال لي فونكسيون منين كنجيبوهم،
من مور ما كنخدموا يعني في الاول كاع في ليكزارسيس ديالنا من مور ما كنخدموا يعني من مور ما كنخدموا لي زيكواسيون من مور ما كنديروا لا سامبليفيكاسيون ديالهم دونك مي كيعطيونا واحد لي ريزولطا سامبليفي يعني كيما شفنا قبل بلا سامبليفيكاسيون سو بار لا ميثود دالجبر دو بول سو بار لا ميثود تابلو دو كارنو دونك يا هادي لي ريزولطا اللي كيخرج لنا به باش كنمشيو نرسمو لوجيكا. مثلا انا كانت عندي واحد ليكواسيون الجبر دو بول مثلا عطاوني واحد ليكواسيون قالوا لي سامبليفيها دونك غادي ندير لا سامبليفيكاسيون ديالها غادي يخرج لي واحد الريزولطا. مثلا خرج لي هادي خرجت لي ا بي فوا سي اكسكلوزيف دي ولا كيسيون اللي من موراها قال لي تراسي لو سيركوي لوجيك ديال هاد لا فونكسيون هادي. دونك من بعد عاد غادي نمشي ندير داكشي اللي كنت كندير لكم يعني عاد غادي ندير لوجيكا. دونك هادو منين كنجيبوهم من لي زيكواسيون كنكونوا ديجا خدمنا التمرين يعني كنكونوا غاديين مع التمرين درجه بدرجه يعني كنخدموا لا بروميير كيسيون لا دوزيام كيسيون لا ترويزيام كيسيون لا كاتريام كيسيون ولا لا ترويزيام كيقولوا لنا سامبليفيو لي زيكواسيون كيعطيوهم لنا وهما كيقول لك واش لا ميثود لالجبر دو بول ولا لا ميثود ديال كارنو. دونك ملي كنخدموها وكيخرج لنا قلت لكم الريزولطا يعني النتيجه كتخرج لنا صافي ليكواسيون اللي سامبليفي هذيك ليكواسيون كنهزوها وكنحطوها في اللوجيكا. دونك مثلا خرجت واحد ليكواسيون سامبليفيتها وعطاتني هذه نمشي دابا نديرها في اللوجيكا. دونك شنو غادي نمشي ندير قلنا كنشوفوا شحال عندنا الفاريابل. دابا عندنا الا و بي و سي و دي عندنا 4 ديال لي فاريابل. دونك غادي نمشيو هنايا باش ندير 4 ديال لي فاريابل. دونك غادي ندير بحال هكا 4 من هادو بحال هكا. شنو غادي نمشي ندير غادي نمشي نكتب قلنا كل يعني في الراس ديال كل لوجيكغام كنكتبوا الفاريابل ديالو يعني هذا كيعود للأ. دونك ها هي ا هذا صافي دير بي هذا سي وهذا دي. هذه ا بي سي دي كتبوها حتى في يعني ماشي غير البغويون ولا لا كتبوها نيشان يعني كتكتب يعني ا بي سي دي يعني باش كنعرفوا كل حاجه ديالاش باش من نخرجوا الخط راه البروف كيعرف مناش خرجتها واش خرجتها من الا واش خرجتها من بي ما يكونش انكوني. دونك شنو غادي نديرو هنايا دونك عندنا نمشيو نعبروا عليهم هنايا. دونك عندنا الا فوا بي يعني هذه راه فوا حتى هي نديرو هنايا بليس نزيدو نصعبوها شويه ماشي مشكل. دونك غادي نديرو هنايا ا فوا بي بلس سي اكسكلوزيف دي. دونك شنو غادي نمشيو نديرو غادي نمشيو نخرجوا من هنايا عندنا الا ها هي ا. دونك غادي نخرجوا واحد الخط من هنايا بحال هكا ها هو ا. عندنا البي دونك ها البي غادي نجيو نخرجوه من هنا ماشي من هنا. دونك ها هو البي داكوغ. دونك قلنا كنخدموا غير بجوج ها هما عندنا جوج ديال لي زونطري نخدموا بهم عاد نمشيو لحاجه اخرى. دونك شنو جامع ما بيناتهم جامع ما بيناتهم الفوا الضرب. دونك شنو غادي نمشيو لا فونكسيون اند اللي كتعني لنا الملتيبليكاسيون اللي هي الضرب. دونك عندنا ا بي كيعطينا واحد لا سورتي ا فوا بي. دونك هما لي دو زونطري ا بي غادي تعطينا ا فوا بي. دونك غادي نجمعوهم بهذا السامبل هذا بحال هكا. راني نصغر باش يقدني هنايا الموضوع. دونك عندنا ها هي بحال هكا ا فوا بي داكوغ. دونك هادي ها هي ولات عندنا بحال اونطري وحده اللي هي ا فوا بي اللي سميتها ا فوا بي. دونك غادي نمشيو دابا اللي قدامها شنو عندنا بلس شنو عندنا سي اكسكلوزيف دي. دونك سي اكسكلوزيف دي شنو غادي نمشيو نديرها شنو عندنا هنايا عندنا سي. دونك غادي نجيو هنا نجبدوها من السي بحال هكا نجبدو واحد الخط بحال هكا من السي داكوغ. شنو عندنا اكسكلوزيف دي. دونك دي غادي نجيو لدي. دونك غادي نجبدو الخط من دي من هنايا بحال هكا داكوغ بحال هكا. دونك سي و دي شنو جامعهم قبل ما نتكلموا على هذه اللي جمعهم يعني بحال هذه كلها راه عندنا ايكواسيون وحده مثلا نسميو هذه اكس وهذه كلها نسميو ايكغيك. دونك تبانينا بالاكس الاكس خرجت لنا يعني ا فوا بي. دونك ها هي يعني بحال هذه كلها اكس. الايكغيك اللي غادي نديروها دابا ومن بعد عاد نجمع ما بين الاكس والايكغيك. دونك شنو غادي نمشي ندير عندنا هنايا سي اكسكلوزيف دي. دونك ها هي خرجنا من هنايا سي وهي خرجنا من هنايا دي. دونك هاد لي دو زونطري يعني هاد لونطري سي ولونطري دي شنو جامع ما بيناتهم ها هي لونطري دي سي وهي لونطري دي جامع ما بيناتهم الاكسكلوزيف. دونك غادي نمشي للسامبل ديال اكسكلوزيف ونحطه هنايا. ولكن قبل شنو غادي نمشي نشوف غادي نشوف واش سي اكسكلوزيف دي ولا سي اكسكلوزيف دي لو توبار حيت هاد السامبل ديال سي اكسكلوزيف دي وهاد السامبل ديال سي اكسكلوزيف دي لو توبار يعني دو زونطري بالاكسكلوزيف و دو زونطري اكسكلوزيف بليس البار. دونك حنا شنو عندنا حنا عندنا الاولى ما راهش عندنا لو توبار. دونك عندنا سي اكسكلوزيف دي. دونك غادي نديرو هاد السامبل هذا
علاش قلت لكم هاد لي فونكسيون هادو رجعوا ديك الفيديو باش تشوفوهم وتعقلوا عليهم، حيت غير بهم غادي كنخدموا هاد اللوجيغرام هادو. يعني خاصكم ديجا تكونوا عارفينه باش من يتحط راه ما تلقاوهم قدامكم، يعني يكونوا زعما في العقل ديالكم وكتبقاو تخدموا بهم. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ عندنا لا فونكسيون اكسكلوزيف قلنا هي هادي. دونك غادي نديرو غادي نرسمو هاد السامبول هذا صافي. دونك غادي نديرو قلنا كنديرو قوس بحال هكا، كنخليو واحد الخوا شويه وكنديرو هنايا هاد السامبول هذا اللي ديال الاور حتى هو اكسكلوزيف. دونك هادي شنو عطاتنا؟ ها هي داكور. دونك دابا فرحنا واصلين، درنا الافوا بي اللي هي هادي ودرنا السي اكسكلوزيف دي اللي هي هادي. دابا ما بين الافوا بي وما بين السي اكسكلوزيف دي راه واحد البلوس، يعني راه عندنا لا فونكسيون راه عندنا هادي زائد هادي، اللي كيما قلت لكم بحال اون بوز افوا بي تيغالا اكس و اون بوز سي اكسكلوزيف دي تيغالا ايغريك. دونك اكس بلس ايغريك يعني هي اكس هي ايغريك، دونك راه جامع ما بيناتهم بلس. دونك هادي بلس هادي، دونك غادي نمشي نجمعهم بحال هكا بجوج، غادي نلاقيهم وباش نجمعهم راه عندنا هنايا واحد البلس ها هو. دونك هاد البلس شنو كيعني لنا؟ سي لا فونكسيون اور، دونك شي حاجه بلس شي حاجه. دونك غادي ندير هاد السامبول هذا اللي هو بحال هكا بحال هكا. وهذا هادي كامله شنو هي لا فونكسيون اف 4 بحال هكا. فوالا دونك الا لاحظتوا حاولت بالعني انني ندخل هنايا الملتيبليكاسيون ولا سوم والاكسكلوزيف باش يعني واخا تيكون بزاف ديال لي زوبيراسيون هنايا ما يهمكمش نفس الطريقه كنتبعوها. دونك شنو درنا في الاول؟ درنا ا فوا بي، دونك درنا الا ديالنا والبي ديالنا جمعناهم بالفوا بالملتيبليكاسيون ها هي هنايا. من بعد درنا سي اكسكلوزيف دي، ها هي سي والدي، دونك جمعناهم بواحد السامبول ديال الاكسكلوزيف بحال هكا. دونك ما بين هادو جوج قلنا راه ما بيناتهم كاينه واحد البلس، دونك غادي نجمعهم بجوج بهم في البلس. يعني هذه خرجت لنا واحد لا سورتي وهذه خرجت لنا واحد لا سورتي. دونك بحال راهم عندنا دو زونطري باش يعطيونا سورتي واحده اخرى. دونك هاد لي دو زونطري جمعناهم بالبلس حيت راه عندهم بلس. دونك هذه كامله هي الاف 4. الاف 4 هي هذه كامله. علاش؟ حيت الاف 4 كتساوي لنا ا فوا بي بلس سي اكسكلوزيف دي. ها هي ا فوا بي بلس سي اكسكلوزيف دي، ها هي كتعطينا لا فونكسيون اف 4 ديالنا. دونك نتمنى هادشي يكون مفهوم. هذا هو اللوجيغرام، وهذا الشيء صراحه اللي خاصكم تعرفوا على اللوجيغرام هكا كيتخدم. يعني لا فونكسيون سامبليفي ولا داك الريزولتا اللي كيخرج لنا من واحد ليكواسيون كنرسموه في اللوجيغرام وكنعبروا عليه بحال هكا وشحال ما كان. دي فوا كيكون حتى اكثر، يعني كيكون مثلا بزاف ديال لي فونكسيون، كل فونكسيون كنديروها بحال مثلا هنا عندنا لا فونكسيون اف 4 وقبل مثلا كنا درنا لا فونكسيون اف 1 اف 1 دي تساوي مثلا ا بلس بي بلس سي. دونك غادي نديرو ديك اف 1 ا بلس بي بلس سي ونديرو لها اف 1 وعاد نجيو هنا لا فونكسيون اف 4 يعني بحال كل فونكسيون كنجمعوا. علاش كاع كنديروا هذه يعني كتعني لنا هنايا لا فونكسيون باش كل فونكسيون نفرقوها على لا فونكسيون الاخرى. هذه مثلا اف 4 الاخرى اف 1 الاخرى اف 2 ايتترا. دونك هذا كان هو الفهمه ديال الدرس ديال اللوجيغرام. دونك عقلوا غير على هاد لي فونكسيون هادو بيهم باش كنخدموا، عقلوا على هذا الشكل هذا. وكما قلنا باش ما تسلفوش، هذا راه كيعني الا وهذا راه كيعني الا بار. هذا مثلا بي، هذا بي بار، هذا سي، هذا سي بار، وهذا دي وهذا دي بار. دونك ديما هاد لا فونكسيون هاد الخط هذا كيعني لنا الا. هاد لا فونكسيون نوت مي كتدخل لنا راه كيخرج لنا الا بار. دونك من نبغيو شي حاجه بالبار كنخرجوها من هاد الخط، مي كنبغيو شي حاجه عاديه كنخرجوها من هاد الخط. دونك ندوزو دابا ليكزارسيس، وهذا الشيء اللي خاصكم تعرفوا على هادشي اللي خاصكم تعرفوا على اللوجيغرام هكا كيتخدم. الوغ قبل ما نفوتو ليكزارسيس اللي شامل كاع الدرس، قلت ندير لكم واحد ليكزارسيس ديال لوجيغرام بوحدو. عطيت بزاف ديال لي فونكسيون هنايا حيت ما خدمناش واحد ليكزامبل اللي يكون فيه بزاف ديال لي فونكسيون اللي كنت تكلمت عليه عاد دابا شويه. دونك خديت مثلا خدمنا كما قلنا خدمنا واحد ليكزارسيس ودرنا لا سامبليفيكاسيون دي فونكسيون سوا بلا ميثود الاولى سوا بلا ميثود الزوجه. دونك خرجوا لنا هاد لي فونكسيون هادو. دونك واحد لا فونكسيون سميتها في 1 حيت ماشي دايما كيكون اف. دونك لا فونكسيون في 1 خرجت لنا ا فوا بي، لا فونكسيون في 2 خرجت لنا سي فوا دي، ولا فونكسيون في 3 خرجت لنا ا بار سي بار بلس ا بي بار بلس سي دي بار. دونك هذه كلها يعني من مور ما خرجنا هاد لي زيكواسيون هادو، لا كيسيون اللي من وراها قال لك تراسي لو لوجيغرام ولا تراسي لو سيركوي لوجيك دي فونكسيون سويفونت اللي هما هادو. دونك شنو قلنا؟ غادي نمشيو نشوفوا شحال عندنا من فاريابل. دونك عندنا في لا فونكسيون الاولى عندنا الا و بي، لا فونكسيون الزوجه عندنا سي و دي، ولا فونكسيون الثالثه عندنا الا و سي والا و بي و سي و دي. دونك شحال عندنا هنايا اون فونكسيون؟ عندنا جوج ديال لي فونكسيون اللي هما الا و بي. هنايا شحال عندنا جوج ديال لي فونكسيون اللي هما سي و دي. وهنا عندنا 4 ديال لي فونكسيون اللي هما الا و بي و سي و دي. دونك 4 ديال لي فونكسيون. دونك غادي نديرو اللوجيغرام ديال 4 ديال باردون ماشي 4 ديال لي فونكسيون، 4 ديال لي فاريابل. دونك غادي نمشيو نديرو اللوجيغرام ديال 4 ديال لي فاريابل.
دونك غادي نجيو هنايا قلنا غادي نرسمو الاخر ديالنا ديال 4 ها الزوج ها الثالث وها الرابع. علاش؟ حيتاش عندنا 4 ديال لي فاريابل. دونك غادي نمشيو نسميوهم. دونك غادي نسميو هذا ديال نديرو هذا ديال ا، هذا ديال بي، سي و دي. هاد لي زونطري هادو كلهم دي زونطري. دونك شنو غادي نمشي ندير؟ عندنا نبدا بلا فونكسيون الاولى حيت هي سهله فيها غير جوج ديال لي فاريابل هي بزوجه. عاد نمشي لا فونكسيون الثالثه. دونك شنو عندنا في لا فونكسيون الاولى؟ عندنا v1 تيغال ا فوا بي. دونك عندنا v1 تيغال ا فوا بي. دونك غادي نجبدو هنايا لا ها هي ا. دونك غادي نجبدو الخط هنايا من ا بحال هكا. عندنا هنايا بي. دونك غادي نجبدو واحد الخط من بي بحال هكا بحال هكا. دونك شنو جامع ما بيناتهم؟ جامع ما بيناتهم الفوا ملتيبليكاسيون. دونك غادي نمشيو نديرو السامبول ديال الاند اللي هو بحال هكا ديال ملتيبليكاسيون. عفوا بحال هكا. دونك هذا كيعني لنا الفوا. دونك هذه شنو هي؟ هذه هي في 1. دونك غادي ندير بحال هكا داك الاخر اللي ديما كنديرو باش كنسميو ليكواسيون ديالنا. دونك شنو هاد ليكواسيون هي في 1. دونك ها هي في 1 اللي هي ا فوا بي. دونك ها حنا كملنا بلا بروميير فونكسيون. نمشيو لا دوزيام فونكسيون. شنو عندنا في لا دوزيام فونكسيون؟ دونك علاش درت هاد ليكزارسيس؟ يعني شحال ما كان عندك من فونكسيون كنديروهم في لوجيغرام واحد. ماشي بحال مثلا عندنا في 1 تيغال ا فوا بي غادي نديروها في لوجيغرام بوحدو، في 2 تيغال سي فوا دي نديروها في لوجيغرام بوحدو. لا، كلهم يعني حيتاش ليكزارسيس كيكونوا فيه بزاف ديال لي زيكواسيون. دونك كاع دوك لي زيكواسيون كنديرهم في لوجيغرام واحد. دونك في 1 كملنا معاها هي ا فوا بي ساهله، خرجناها من الا خرجناها من البي وجمعناهم بالفوا اللي هي السامبول ديال اند. نمشيو دابا لفي 2 عندنا هي سي فوا دي. دونك غادي نمشيو لفي 2. دونك غادي نمشيو للسي نديرو السي بار. دونك سي بار فوا دي. دونك نمشيو للسي نخرجوه من البار. دونك ها الاخر ديال السي بار. دونك غادي يخرج لنا من هنايا بحال هكا. دونك ها هو السي والدي راه ماشي بالبار. دونك غادي يخرج لنا من هذا الخط هذا بحال هكا. دونك شنو جامع ما بين السي بار والدي؟ جامع ما بيناتهم الفوا هنايا. دونك ملتيبليكاسيون. دونك لا ميم شوز غادي نديرو سامبول ديال الاند اللي هو بحال هكا بحال هكا. دونك هذه شنو هي لا فونكسيون في 2. غادي نعرفوها هنايا لا فونكسيون في 2. علاش قلت لكم هنايا كنعرفوا السميه ديال لا فونكسيون؟ حيت مثلا الا ما كناش دايرين بحال هكا وكنا يعني مثلا رسمنا لوجيغرام وكلشي وتراسيناهم غير بحال هكا ما غاديش نعرفوا البروف ملي يجي يصحح راه ماشي عارف هذه ديال من وهذه ديال من. يعني يقدر هو يحسب له هذه في 1 ولا يحسب له انك انت اللي غلطت ولا. دونك اللهم ملي كنكملوا واحد لا فونكسيون هنايا عندنا كنديروا يعني لمن كتعود هذه في 1 هذه نديروا هنايا في 1 هذه كتعود في 2 هذه نديروا هنايا بحال هكا في 2 بحال هكا. دونك نمشيو دابا لا فونكسيون في 3. دونك صافي كملنا مع الاولى وكملنا مع الزوجه. نمشيو في 3. دونك في 3 شنو عندنا؟ في 3 هي الطويله داكشي اش خليتها هي التاليه. عندنا الا بار سي بار بلس ا بي بار بلس سي دي بار. دونك غادي نمشيو نبداو شويه بشويه. دونك نبداو بهاد الجوج هادو. عندنا الا بار سي بار. دونك غادي نجي لهنا غادي نخرجها من الا ها هي ماشي من الا من الا بار راه عندنا هنايا ا بار. دونك غادي نخرجها من هاد الخط الزاوج هذا. دونك غادي نجي هنا غادي ندير بحال هكا. دونك هكا ا بار. عندنا هنايا سي بار. دونك غادي نجي هنايا ما هادش نخرجها من السي نخرجها من الخط ديال البار. دونك هادي سي بار. دونك بحال هكا سي بار. دونك شنو جامع ما بين الا بار والسي بار؟ جامع بيناتهم الضرب. دونك غادي ندير الضرب يعني السامبول ديال اند بحال هكا. ها هي الاند. علاش؟ حيتاش الاند هو اللي كيعني لنا الملتيبليكاسيون. ملي كتكون شي حاجه بشي حاجه قلنا كنديروا لا فونكسيون اند. الوغ شنو عندنا هنايا؟ عندنا بلس داكور. دونك غادي كملنا معاها. عندنا بلس ا بي بار. دونك بلس ا بي بار. دونك غادي نمشيو نجبدو عاوتاني من الأ هنايا. دونك ها هي الأ وعندنا هنايا البي بار. دونك ماغاديش نجيو نجبدو خط من البي غادي نجبدوه من البي بار بحال هكا بي بار. دونك هادو جوج شنو جامع ما بيناتهم؟ كذلك الفوا الاند. دونك غادي نديرو بحال هكا السامبول ديال الاند بحال هكا داكوغ. دونك دابا هادي راها عندنا بحال واحد لونطري وهادي بحال واحد لونطري يعني دو زونطري.
دونك هاد الجوج هادو شنو جمعنا بيناتهم هنايا؟ راه جمعنا بيناتهم هنايا واحد البلوس اللي هي هادي. دونك غادي نجمعهم بجوج بالبلوس. دونك كي ندير نجمعهم كيما كنا نشوفو قبل، دونك غادي نربطهم بجوج مع بعضياتهم، نربطهم بجوج بحال هكا مع بعضياتهم، وهادي ندير السامبول ديال بلوس، يعني الاور اللي كيكون بحال هكا بحال هكا، حيتاش قلنا لاديسيون ولا لا فونكسيون اور كنديرو السامبول ديالها بحال هكا. دونك هذا غادي يخرج لنا عاوتاني كنايا واحد لونطري، ولكن مازال ما كملناش، ماشي ندير 23 حيت مازال ما كملناش، باقي لنا عاد سي فوا ديبار. دونك غادي نمشي هنايا سي فوا ديبار. دونك هادي كلشي كملت معاها، راه عطاتنا هادي كامله، عطاتنا فونكسيون وحده اللي هي هادي اللي راه خارجه هنايا. دونك غنمشي دابا لسي فوا ديبار. دونك سي فوا ديبار هيا راه عندنا هنايا سي، داكوغ. دونك غادي نخرجوا من هنايا من هذا الخط هذا سي بحال هكا، عندنا فوا ديبار. دونك دي غادي نخرجوا من هذا الخط الزاوج ماشي هذا الخط الاول. دونك ها هو الديبار. دونك شنو جمع ما بين السي والديبار هنايا؟ هنايا شنو جمع ما بيناتهم؟ جمع ما بيناتهم الفوا. دونك الفوا قلنا كنديروا لا فونكسيون اند اللي هي بحال هكا. اش قلت لكم هذوك لي فونكسيون خصكم تكونوا عارفينهم حيت راه ما كيتحطوش، يعني غير بعقلكم كتبقاو عاقلين على كل فونكسيون السامبول ديالها وكتخدموا بها. دونك عندنا سي فوا ديبار اللي هي الاند، ها حنا جمعناهم في الاند راه ملتيبليكاسيون. دونك شنو عندنا دابا؟ عندنا هذه كامله، يعني هذه كامله اللي هي كاع هذه باش عطاتنا هذه، دونك اللي هي باختصار هي هذه، زائد راها زائد سي فوا ديبار، يعني زائد هذه. دونك غادي نخرجوا هنايا عاوتاني واحد لونطري. دونك هذه كامله مع هذه راه بيناتهم البلوس، ها هي هذه كامله راه ما بيناتها وبين سي فوا ديبار البلوس. دونك شنو غادي نجمعهم؟ غادي نجمعهم بجوج بهم بواحد لا فونكسيون ديال الاور، يعني البلوس، يعني لاديسيون. دونك غادي نجمعهم بحال هكا، سمحوا لي. بحال هكا، وهذه نجمعهم بالبليس قلنا اللي هي الاور. دونك السامبول ديالها بحال هكا، كندير واحد القوس وكنديرو بحال هكا. دونك هذه كامله كاع هذه، يعني هذه تعطينا لا فونكسيون اللي بغيناها اللي هي في 3. دونك هذه كلها يعني كاع هادشي هذا كلشي هو في 3 بحال هكا. دونك غادي نعاود، قلنا عطاونا خرجنا ثلاثه ديال لي فونكسيون، خرجنا لي زيكواسيون ديالهم وقالوا لنا تراسيهم فواحد لوجيكا. دونك شحال حسبنا من فاريابل كلشي ما بيناتهم كاملين؟ حسبنا 4 ديال لي فاريابل. دونك درنا لوجيكام ديال 4 ديال لي فاريابل، هذا ديال فاريابل ا، هذا الفاريابل بي، هذا الفاريابل سي، وهذا الفاريابل دي. دونك بدينا باللي ساهلين، يعني باللي قصار. دونك في عندنا هي ا فوا بي، دونك ها هي الا وها هي البي. دونك ها هي ا فوا بي، دونك الفوا كتعني لنا لا فونكسيون ان، يعني هاد السامبول هذا بحال هكا. دونك حنا جمعناهم، دونك ها هي في ان ديالنا. نمشيو لا فونكسيون زوجه، عندنا في دوت ايكال سي بار فوا دي بار. دونك ها هي خرجنا من هنايا سي حيتاش راها اون بار، وهنا خرجنا دي وجمعناهم كذلك بالان حيتاش راه عندنا هنا ملتيبليكاسيون. دونك درنا هاد السامبول هذا. دونك حنا كملنا مع هاد لا فونكسيون هادي. دونك لا فونكسيون الثالثه، لا فونكسيون الثالثه كانت طويله، خليناها هي التاليه. دونك خدمنا يعني كما نقولوا خدمنا بارتي يعني خدمنا ا بار سي بار، عاوتاني خدمنا الا و بي بار وخدمنا السي و دي بار. دونك الا بار و سي بار جمع ما بيناتهم الفوا. دونك هيا خرجنا من هنايا الا بار، هيا هنايا الفوق. دونك خرجنا هنايا الا بار وخرجنا هنايا السي بار، دونك جمع ما بيناتهم الفوا. دونك درنا هنايا واحد الان، هيا كملنا مع هذه. مشينا لا بي بار. دونك لا بي بار هيا خرجنا من هنايا الا وخرجنا من هنايا البي، داكوغ بي بار باردون. دونك جمعنا ما بيناتهم كذلك بالملتيبليكاسيون، يعني بواحد الاند بحال هكا. وما بين هذه وهذه، يعني ما بين هاد لا فونكسيون هذه وما بين هاد لا فونكسيون هذه راه جمع ما بيناتهم بليس، حيت راه عندنا ا بار سي بار بليس ا بي بار. دونك ا بار سي بار ها هي بليس ا بي بار ها هي. دونك بجوج بهم غادي نجمعوهم بحال هكا على اساس راهم واحد لي زونطري. شنو كيعطيونا في السورتي؟ كيعطيونا هذه يعني لا فونكسيون اور، علاش؟ حيت هنا راه كاين واحد البليس. دونك ها حنا جمعناهم هنايا. دونك راه عندنا هذه زائد هذه، دونك هذه زائد هذه، ها شحال ها السامبول هذه عطاتنا ديال الاور، وخرجت لنا عاوتاني واحد لا فونكسيون واحده اخرى. دونك كملنا مع هذه كامله. نمشيو دابا للسي دي بار. دونك سي دي بار هي خرجنا هنايا، ها هي السي، ها هي دي بار هنايا. دونك ها هي السي دي بار. شنو جمع ما بيناتهم هنايا؟ راه جمع ما بيناتهم الفوا. دونك ها هي درنا لا فونكسيون ديالنا ولا السامبول ديالنا ديال اند بحال هكا. وما بين دابا ما بين هذه وما بين هذا الشيء كامل راه جمع ما بيناتهم البليس هنايا. دونك بحال راه عندنا هذه زائد كاع هادشي. دونك كاع هادشي هو هذا راه ديجا خرجناه قبل.
و سي دي بار ها هي خرجناها دابا. دونك هادي نحاولوا نجمعوهم بجوج بهم باش يعطيونا عاوتاني بجوج ديال لي زونطري باش تعطينا واحد لا سورتي. ديك لا سورتي شنو هي هادي زائد هادي، دونك هي هادي كامله زائد هادي، دونك هادي نديرو زائد يعني سامبول ديال اور، وبالتالي هذه هي لا فونكسيون ديالنا في 3. دونك في 3 كتعني لنا هادشي كامل، في 2 كتعني لنا هادشي كامل، في 1 كتعني لنا هادشي كامل. دونك هذا هو الديرني اكزرسيس ديال لوجيكرام، يعني لو ديرني اكزومبل ديال لوجيكرام ملي كيكونوا بزاف ديال لي فونكسيون، يعني كنخدموا بواحد الطريقه عاديه ما كانش اختلاف، اللي كتكون في اي فونكسيون كنحطوها هنايا وكنخليوها بهذا الشكل هذا. دونك ندوزو دابا ليكزرسيس ديال الكور ديالنا.